السلام عليكم. هنتكلم عن موضوع مهم جدا جدا وجديد على أسماع حضراتكم، ورغم أهميته وإنه حجر الأساس في اختيار الطرف الصناعي المناسب محدش بيتطرق إليه. لما تروح لمركز أطراف صناعية عشان تعمل طرف صناعي، خاصة إن حضرتك بالتأكيد بتطلب أفضل حاجة، بيكون الكلام دايما عن نوع الركبة أو نوع القدم، وإن أفضل ركبة أو أفضل قدم كذا أو كذا. لكن يا ترى الأنواع دي مناسبة ليك؟ هل العبارة الصحيحة هي إيه أفضل حاجة؟ ولا السؤال الصح هو ايه انسب حاجه؟ ايه المواصفات المناسبه لحالتي؟ ايه المواصفات المناسبه لاحتياجاتي ولطبيعه حياتي اليوميه؟ ايه المواصفات المناسبه لحالتي الصحيه؟ واكيد كمان لامكانياتي الماديه. احب اعرفكم بنفسي، انا حسن فضل، المدير التنفيذي لمؤسسه الفضل ميديكال، حاصل على بكالوريوس هندسه. حبيت المجال ده من وانا صغير لان الوالد المهندس فضل من رواد مصنعي الاطراف الصناعيه في مصر، وكنت بشتغل معاه اثناء الدراسه. ولما اتخرجت حبيت اطور من نفسي، فالتحقت بمؤسسه تعليميه اسمها هيومن ستادي، ودرست 3 سنين دراسه اكاديميه نظري وعملي. درست اناتومي وباثولوجي وبايوميكانكس وغيره، ده غير طبعا الورك شوبس في الاطراف السفليه والاطراف العلويه والجباير بانواعها واجهزه الشلل، وكمان الاجهزه التقويميه لعوجاج العمود الفقري. حاصل على شهاده الكات 2 من اسبو ISBO، اختصار International Society for Prosthetics and Orthotics، أو الجمعية الدولية للأطراف الصناعية وتقويم العظام. وطبعا ده غير إني عضو في الجمعية الدولية. من خلال شغلي كان كتير من العملاء الكرام من حضراتكم عندهم أسئلة متكررة وعندهم حيرة شديدة، نبدأ منين وإزاي؟ إيه اللي نعمله قبل تركيب الطرف الصناعي؟ إزاي نختار الطرف الصناعي المناسب؟ وغيره من الأسئلة. فمن هنا جت فكرة إن أعمل فيديوهات، لأن المجال ده للأسف المعلومات فيه شحيحة وغير كاملة. والحمد لله الفيديوهات اللي عملتها لقت قبول واستحسان غير متوقع، وكتير من حضراتكم طلب إن أكمل وأعمل فيديوهات كتير. فبالفعل بدأت بالسلسلة الجديدة دي، وأتمنى إنها تفيد حضراتكم، وهكون سعيد جدا بآرائكم ومقترحاتكم وأسئلتكم. موضوعنا هو الموبيليتي، يعني قابلية التحرك أو قابلية الحركة. يعني إيه الكلام ده؟ كل الشركات المحترمة المصنعة لمكونات الأطراف الصناعية اللي هي القدم أو الركبة أو باقي المكونات بتعرفنا الإمكانيات الحركية لكل قطعة. يعني ركبة إكس إمكانياتها الحركية إيه؟ أو القدم إكس إمكانياته الحركية إيه؟ يتحمل وزن كام؟ المستويات الحركية دي كام؟ في 4 مستويات لإمكانية التحرك، أو 4 مستويات تناسب نشاطك الحركي. يعني نشاطك الحركي مستوى 1 أو 2 أو 3 أو 4، واللي على أساسه بنختار المواصفات اللي تناسبك. الشركات المصنعة لمكونات الأطراف الصناعية بتختار الرمز K أو الرمز M، وهم 4 مستويات، يبقى K1 K2 K3 K4، أو M1 M2 M3 M4. نبدأ بشرح المستوى الأول K1 أو M1. المكونات دي اللي هيستخدمها هتكون إمكانياته الحركية محدودة، يعني يا دوبك هيتحرك داخل الشقة، يروح الحمام، يتحرك من الأوضة للصالة، وهيستخدم مشاية أو عكاز، وهتكون الحركة محسوبة. وده طبعا لكبار السن أو اللي عندهم أسباب صحية بتحد من حركته. المستوى الثاني K2 أو M2، هنا هيكون مستوى الحركة أفضل شوية من المستوى الأول، هيكون في ثقة أكتر في الخطوة، هيقدر يتحرك خارج المنزل ولكن لمسافات قليلة، يعني هيروح يصلي في المسجد أو يقعد في كافيه قريب من البيت، وهيستخدم برضو عكاز أو عصاية تديله أمان وثقة أثناء المشي. المستوى الثالث K3 أو M3، هتقدر تمارس حياتك اليومية المعتادة وبدون استخدام وسائل مساعدة، يعني مفيش مشايات أو عكاكيز، هتروح شغلك بشكل طبيعي وهتركب مواصلاتك عادي، وطبعا تروح السلم ونزول وهكذا. طبعا لازم تكون مؤهل لده كله، يعني إمكانياتك الصحية هي الأساس، مش مكونات الطرف الصناعي هي الأساس. المستوى الرابع K4 أو M4، دخلنا على مرحلة الوحش، دخلنا على الشباب. والشباب هنا مش شباب العمر أو السن، لا، شباب هنا يعني شباب الصحة، شباب العزيمة والإرادة، اللي مستوى نشاطه أعلى من مستوى الحركة المعتاد. هو ده المستوى الرابع، يعني اللي هيلعب رياضة، هيجري، الأنشطة الرياضية هتقدر تمارسها بالمكونات دي K4 أو M4. نصيحة مهمة جدا، عايزك وانت بتختار الطرف بتاعك تكون صادق مع نفسك، عارف إمكانياتك الصحية، عارف إمكانياتك المادية، مش عيب، عشان ما تحطش فلوسك مش في مكانها، وما تساعدش حد يستغلك ويقنعك بإمكانيات ومواصفات مش هتستخدمها أو تستفيد منها. وكمان عشان ما تتوهش وسط الأنواع اللي ملهاش آخر، وما تحتارش بين فروقات الأسعار الواسعة. ركز على التدريب والتأهيل، واختار الخدمة الصح، وما تجريش ورا أنواع ومسميات عشان فلان استخدمها أو حد رشحها لك انت مش عارف ليه. انا بحط رجليك على الطريق الصح عشان ما يكونش عندك حجة عدم المعرفة او الجهل، وان دي حاجة جديدة انا مش عارفها.
ودلوقتي هنتكلم عن مكونات الاطراف الصناعيه. طبعا احنا اتكلمنا من زمان عن العنايه بالبتر وتعمل ايه بعد عمليه البتر وازاي نأهل نفسينا قبل تركيب الطرف الصناعي، وكمان اتكلمنا عن اهم قطعه في الطرف الصناعي واللي هي السوكت. دلوقتي هنتكلم عن القدم الصناعي. في انواع كتير من القدم الصناعي، هنذكر اهمها. اول حاجه القدم الثابت او الساش، وطبعا باين من اسمه قدم ثابت ما فيهوش مفصل حركه والمرونه بتاعته محدوده، ولكن بعض الشركات المصنعه بتهتم بالقدم دوت لانه الاكثر استخداما، لدرجه ان في شركه حاطه قطعه في الكعب تقدر من خلالها تتحكم في درجه مرونه كعب القدم. الموبيليتي بتاعت القدم دوت K1 بلس K2، وطبعا اهم مميزات القدم ده انه الارخص ثمنا. النوع الثاني القدم المتحرك او السنجل اكس، وده قدم فيه مفصل محوري علشان يديك حركه للخلف ومرونه للامام، وده من حيث التكلفه ترتيبه بعد القدم الثابت، ويعيبه انه وزنه تقيل شويه عشان فيه مفصل. طبعا اللي هيكون عجيب بالنسبه لمعظم الناس ان الموبيليتي بتاعت القدم ده K1، يعني اقل من القدم الثابت، يعني مناسب اكتر لكبار السن ولمحدودي الحركه، وده على غير الشائع لكتير حتى من الاخصائيين للاسف، وده طبعا لانه اكثر توازنا واستقرارا اثناء المشي او الوقوف. النوع الثالث القدم الديناميك، وده ليه مسميات كتير طبعا على حسب الشركات المصنعه. يعني مثلا في شركه بتسميه جيري فوت، وده بيتميز بانه اكثر مرونه من القدم الثابت، وده واضح من اسمه، واخف وزنا ولكن طبعا اعلى سعرا لان الخامات بتاعته متميزه، والموبيليتي بتاعته K1 بلس K2. النوع الرابع القدم الكربون فايبر، وده مصنوع من الكربون فايبر اللي بيميز النوع ده بالمتانه والمرونه العاليه مع خفه الوزن. وعلى حسب تصميم القدم وجوده خاماته في انواع الموبيليتي بتاعها K2 بلس K3، وفي انواع الموبيليتي بتاعها K3 بلس K4، ودي طبعا رياضيه وبتديك رده فعل ممتازه تناسب قوه خطوتك من مشي عادي او جري، وطبعا بتكون تكلفه النوع ده مرتفعه. دي الانواع الاكثر شيوعا، ولكن طبعا في انواع تانية غير اللي احنا ذكرناها. يعني مثلا في قدم هيدروليك، في قدم K4 فقط مش K3 بلس K4، يعني قدم للاستخدام الرياضي فقط. في قدم الكتروني او مايكرو بروسيسور فوق. هنتكلم عن انواع الركب الخاصه بالاطراف الصناعيه. النوع الاول ركبه ثابته او ركبه بقفل. الركبه دي لكبار السن او اللي ظروفهم الصحيه وامكانياتهم الحركيه ضعيفه. والركبه الثابته يعني عامل الامان في المقام الاول، عامل الامان اثناء الوقوف او المشي. الركبه اثناء الوقوف او المشي ثابته وفيها لوك او قفل عشان نتني الركبه اثناء الجلوس. وطبعا الموبيليتي بتاعت الركبه ديت K1 او M1. النوع الثاني ركبه متحركه، وطبعا الركبه دي متحركه، ومن المهم جدا اثناء التدريب تعرف ازاي تاخد الخطوه صح عشان الركبه تتني معاك بامان اثناء المشي. في نوعين للركبه المتحركه، ركبه بوليسنتريك والمشهوره ب4 اكس، وركبه مونوسنتريك والمشهوره بالركبه سيفتي. والموبيليتي بتاعت الركبه ديت K1 بلس K2. النوع الثالث ركبه هيدروليك او نيوماتيك، وطبعا في فرق بين الاثنين. الركبه دي بتتميز بان ميكانيكيه الحركه بتاعتها معتمده على بيستم. البيستم اللي فيه اويل او زيت ده النوع الهيدروليك، والبيستم اللي فيه هواء ده النيوماتيك. الموبيليتي بتاعت الركبه الهيدروليك في الغالب بيكون K3 بلس K4، والموبيليتي بتاعت الركبه النيوماتيك في الغالب بيكون K2 بلس K3. بفكر حضراتكم ارجعوا لفيديو الموبيليتي عشان تفهموا يعني ايه موبيليتي. النوع الرابع ركبه الكتروني. فكره عمل الركب دي مبنيه على وجود معالج دقيق او مايكرو بروسيسور، بالاضافه لوجود اجهزه استشعار دقيقه او سنسورز علشان تتنبأ بحركتك وخطوتك اثناء الحركه، وتتحكم باي حركه مفاجئه للركبه اثناء المشي. ده غير انه بيتم برمجتها عشان تناسب حركتك من حيث السرعه او من حيث طبيعه الارض، اذا كانت مستويه او منحدره او بتستخدم السلم. في منها بنظم واليات البساتم الهوائيه او الهيدروليكيه او المغناطيسيه. والمعالجات الدقيقه المايكرو بروسيسورز هي اللي بتتحكم وبتنظم عمل البساتم وحركتها الانسيابيه والسلسه مع تغير طبيعه حركتك وطبيعه المكان اللي بتتحرك عليه. الموبيليتي بتاع النوع دوت اما يكون K2 بلس K3 او K3 بلس K4. هنتكلم عن الوصلات او الادابتورز، وهي الوصلات اللي بين القدم والسوكت لو الطرف تحت الركبه، او الوصلات بين القدم والركبه، والوصلات بين الركبه والسوكت لو الطرف فوق الركبه. الوصلات فيها 3 انواع رئيسيه من حيث خامتها. النوع الاول الستانلس ستيل او الانوكس، ودي مصنوعه من الستيل مقاوم للصدأ، وجودتها بيكون حسب جوده خامات الشركه المصنعه، وبتتميز بسعرها المناسب للجميع. النوع الثاني التيتانيوم، وهو رغم ان قوته ومتانته ما تقلش عن قوه ومتانه الانوكس الا انه بيتميز بخفه الوزن، ولكن في المقابل السعر مرتفع. النوع الثالث سبائك الألمنيوم. خصائص الألمنيوم المهمة زي خفة الوزن والمتانة ومقاومة الصدأ وسهولة التعامل وغيره من الخصائص خلته يخش في كتير من الصناعات والمنتجات، ومنها وصلات الأطراف الصناعية، خاصة انه بيجمع بين خفة الوزن والسعر المناسب. انواع الوصلات من حيث الاستخدام: في وصلة القدم او فوت ادابتور، في وصلة السوكت او سوكت ادابتور، في وصلة الماسورة او تيوب كلامب ادابتور،
في وسط الماسوره او التيوب ادابتور. ده على سبيل المثال وليس الحصر، لان في انواع كتير. يعني مثلا في نوع الوصله الدواره او روتيشن ادابتور، ودي بتكون للطرف فوق الركبه. وبالرغم ان موضوع الوصلات دوت قليل من الناس اللي بتتكلم فيه، اللي احنا حبينا ان احنا نغطي كل جزئيه في مكونات الطرف الصناعي عشان نقدر نفيد حضراتكم باكبر قدر ممكن يا رب. هنتكلم عن السوكت. ايه هو السوكت؟ لما المتخصص بياخد المقاس للبتر بيتم تصميم قالب او نموذج فيه كل تفاصيل البتر من مناطق تحميل او مناطق عظميه، وبعدين بيتم تصنيع السوكت على هذا القالب. يبقى السوكت هو الجزء المجوف اللي بيدخل فيه البتر، وطبعا ده هو اهم مكون من مكونات الطرف الصناعي. السوكت هو حلقة الوصل بينك وبين باقي مكونات الطرف الصناعي، يعني هو اول حاجة تهتم بيها وبعدين باقي المكونات. طبعا مرحب بحضراتكم لو حد عايز يشوف مراحل تصنيع السوكت في مصنعنا بمدينة السادات في المنطقة الصناعية. خلينا الاول نتكلم عن الفرق بين البتر تحت الركبة والبتر فوق الركبة. البتر اللي تحت الركبة بيكون فيه كتير من المناطق العظمية، الركبة نفسها وعظمة الباتيلا وعظمة الساق أو التيبيا وعظمة الفيبولا. عشان المناطق العظمية دي لازم قبل ما تلبس السوكت يكون قبليه جزء سوفت أو طري عشان حماية البتر من الضغط أو الاحتكاك المباشر للمناطق العظمية. أما البتر فوق الركبة على عكس البتر تحت الركبة ما بيكونش فيه مناطق عظمية كتير، بس مناطق التحميل والمناطق الحساسة أعلى البتر، وعشان كده مش لازم يكون فيه سوفت سوكت زي البتر تحت الركبة. هيكون أفضل لو استخدمنا لاينر أو بطانة داخلية، ولكن مش هيكون أساسي ولا ضروري زي تحت الركبة. في نوعين من السوكت، الطري او السوفت سوكت. النوع الاول بلايت فوم، وده بيتميز بتكلفته القليله وبيتلبس قبليه شراب قطن او شراب جل، والشراب الجل بيكون عباره عن شراب قطن مبطن بطبقه خفيفه من الجل. النوع الثاني اللاينر، وده بيكون عباره عن سيليكون او جل، والنوع ده مميزاته كتير، ولكن من اهم مميزاته ان بيمنع الاحتكاك بين السوكت والبتر، ويعيبه سعره المرتفع. وممكن نقسمه لثلاث انواع. النوع الاول لاينر بدون مسمار، وهنفهم يعني ايه مسمار دلوقتي. النوع الثاني لاينر بمسمار وشاتل لوك. يعني ايه المسمار والشاتل لوك؟ هو طريقه من طرق كتير عشان السوكت يكون ماسك في البتر وما يتخلعش منه بسهوله. الشاتل لوك هو قطعه بتكون موجوده في نهايه السوكت وظيفتها تمسك في المسمار اللي موجود في نهايه اللاينر. النوع الثالث سيلينج لاينر، وده بيكون اللاينر فيه من بره رينجز او حلقات مرنه مع وجود اوتوماتيك فالف في الهارد سوكت، وظيفتهم تفريغ الهواء مع احكام شديد للسوكت مع البتر. كده احنا خلصنا السوفت سوكت وهنتكلم عن الهارد سوكت. الهارد سوكت مصنوع من طبقات من الشرابات والمدعمه بالفايبر جلاس او الكربون فايبر. ممكن السوكت يكون كله من الكربون فايبر، وده بيديله ميزه المتانه وخفه الوزن، وبيكون مرونته قليله، وده بيكون ميزه للبشره الطبيعيه وعيب للبشره الحساسه. تصميم السوكت بيختلف على حسب طبيعه البتر طويل او البتر قصير، على حسب شكل البتر. في عوامل تانية زي العميل كان البتر بتاعه بسبب القدم السكري، بشرته حساسه، طريقه لبس السوكت، وغيره من العوامل اللي بناخدها في الاعتبار. المشي، طلوع ونزول السلم، العنايه بالطرف وبالبتر، الصيانه، كل ده مهم جدا. عشان كده شركه الفضل لديها خدمه التدريب والتاهيل والصيانه على طرفك الصناعي. يا رب يكون الفيديو مفيد لحضراتكم، والسلام عليكم.